أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من النار فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين عبدت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وما لهم من ناصرين. اس کو ایک آواز نکالو مطلب إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من النار فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين عبدت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. هل يرفع ناصرین، ناصرين نون کی ایک آواز ہے ناصرین، ناصرين قلقلہ نہ ہوتا ہے. ناصرين. هنالك دعا زكريا ربه قال حبیطت أولئك الذين هبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. إذ يرفع إبراهيم القواعد. فلم ترى ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليكفروا بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات فغروا في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. من يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقى فيعزكم الله نفسا. الله رؤوف بالعباد وإلى الله وإلى الله المصير. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم. قل إن الملك. كنتم تحبون الله. قل إن كنتم إلا الله المسيح. قل إن تخفوا ما في صدوركم وتبدوا يعلم الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما يوم تجد كل نفس ما عملت من خير مهجرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. الله رؤوف بالعباد. فإذا قيل له اتق الله أخذته العزة. الله رؤوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. الله غفور رحيم. إن الذين يكتمون ما جاء الله من الكتاب يشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. إذ قالت امرأة عمران ربي إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت ربي إني وضعتها أنثى الله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى إني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا وجد عندها زكريا. قالت يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه قالت رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحسورا ونبيا من الصالحين. قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. أتعبدون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب. قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك ونساء. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي مع الراكعين. إذ قالت الملائكة يا مريم أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحسورا ونبيا من الصالحين. إذ قالت الملائكة يا مريم قال ربي وہی غلطی قال ربي أنى يكون لي ولد ولم يمسسني غلام بشر. آج نہیں لائے کافی بھول گیا گھر میں کام کیا تھا اس نے کچھ نہیں کیا وہ ویسے بھی نہیں دیکھا ہوگا نا. نہیں وہ نہیں لکھا. اس کا
قال رب لم يكن لي قال رب أنى يكون لي ولد غلام قال رب أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر وقد بلغني ولقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا ذلك الله قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون يعلمهم الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل رسولا إلى بني قال إسرائيل رب اجعل لي قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا أشكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار إذ قالت امرأة عمران رب إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك والنساء على نساء واصطفاك على نساء العالمين يا مريم اقبلي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين أتأمرون الناس ذلك من أنباء ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم كنت لديهم إذ يختصمون إذ يرفع إبراهيم القواعد قالت الملائكة إذ قالت الملائكة يا مريم أن الله اصطفاك وطهرك إن الله أن الله يبشرك بيحيى مصدقا يبشرك أن الله يبشرك بيحيى مصدقا سامنے ہو نا مونس مونس کے ساتھ بات ہو رہی ہو نا لڑکی ہو حضرت مریم کون ہے لڑکی ہے مونس ہے بشیرو کی اے مریم تجھ ہے خوشخبری دی جاتی ہے اور اوپر کیا تھا حضرت یحییٰ تھے مرد خبر خوشخبری تو ان کو سنائی جا رہی تھی لیکن اولاد تو بیوی سے ہی ہوتی ہے نا لیکن مریم تو صرف مریم ہے حضرت مریم سے ہی اللہ نے اپنی قدرت سے پیدا کی یعنی یا رحمو ہم کہتے ہیں چھینکنے والے کو کیا جواب دیتے ہیں لڑکا ہو یا رحمو کلّا کاف زبر اور لڑکی کو کلّا یہ سمجھ آ رہی ہے علم اللہ کی اس حساب سے بھی نام چیک کرو یبشرو کی اللہ یبشرک بیحییٰ ان اللہ یبشرک بکلمۃ بكلمة منه اسم المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين يعلمهم الكتاب والحكمة ويكلم الناس في المهد وكلمه من الصالحين أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم ويكلم الناس في المهد ويكلم الناس في المهد وكلمه من الصالحين إذ قالت الملائكة قالت ربي قالت ربي أن يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك قال الله ربی حضرت زکریا کا ذکر ہوا تو ان کے یہاں غلام آیا لفظ اور ان کے یہاں کیا آیا ولد اس میں دونوں صفوں میں یہ دو باتیں متشابہ مکس سمجھ لو اور قالت کس کے لیے آتا ہے مونس مونس ہے حضرت مریم کیا ہے اور حضرت زکریا علیہ السلام مذکر قالا قالا اور قالت سمجھ رہے ہو قالت ربی ان یکون لی ولد قال ربي أن يكون لي ولد مدرسے میں جو غلطی آئی تھی متشابہ کی یہ نشانی لگی ہے میں نے اس کی جگہ یہ پڑھ لیا تھا ٹھیک ہے جی قال ربي أن قالت ربی قالت ربي أن يكون لي ولد ولم يمسسني بشر ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون أي يعلمهم الكتاب والحكمة والتوراة ويعلمهم الكتاب والحكمة ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل رسول إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلا الله قال الحواريون نحن أنصار رسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون انی أخلق لكم من الطين كآيات الطير یہ اس پارہ ساتویں میں لگتا ہے پتہ ہے تمہیں ساتویں اس پارے میں اس کو تھوڑا سا میچ کرنے میں یہاں پہ آتا ہے فیکون وہاں پہ فتکون فيكون طيبا بإذن الله أو بدون الأكمام انی اخلق لكم من الطین أن يخلق لكم من الطين كآيات الطير فانفخوا فيها فيكون طيبا فيكون طيبا بإذن الله أو بدون الأكمام والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين فلما فضل طالوت بالجنود قال إن الله مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ میں کون سی سمجھ میں پا رہا ہوں وہ پھر اس وجہ سے وہ مائنڈ میں وہ قرآن کا مسئلہ ہے
نہیں وہ پھر وقت ابھی میرے ذہن سے نکل گئی کہ میں کس صفحے میں پڑھ رہا ہوں، وہ پھر اس وجہ سے ابھی صفحہ آ رہا ہے ذہن میں؟ صفحہ وہ نہیں آ رہا کہ میں کس صفحے میں پڑھ رہا ہوں، ہوں، پھر اس وجہ سے یہ میری تھوڑی غلطیاں زیادہ ہو گئی۔ بس صفحہ آپ کے سامنے 15 لینے والا، اور اب اس کو تو مکاؤ نا، یہ نا بہت سارا ٹائم، یہ آپ کو میں شروع سے گویا حفظ کرا رہا ہوں، ٹھیک ہے نا؟ ہاں تو اس کو کرو نا، کون سا پڑھنا تھا؟ اور مصدق لما بینہ ومصدقا یدیہ، ومصدقا لما بين يديه من التوراة وإلا لكم بعد الذي يرمى عليكم وجئتكم بآيات من ربكم فاتقوا الله وأطيعون إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلا الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول واكتبنا مع الشاهدين ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. ٹھیک ہے